partie 3 de l'exercice. Alors, écrire la deuxième condition d'équilibre de la tige. Donc, on a dit que la tige successible de tourner autour de l'axe delta. Et lorsque la tige est en équilibre, il y a deux conditions. Que la somme des moments est égale à 0, et la somme des moments des forces appliquées sur la tige est égale à 0, et elle est dans la partie 2. D'abord, la deuxième condition, il y a la somme des forces est égale à 0. Dans la somme des forces, il y a trois forces. لأن قلنا بأن بالنسبة le poids راه négligeable. إذا كيبقى لنا la tension du fil, كيبقى la réaction ديال هاد l'axe de rotation وكيبقى la tension du ressort. إذا la somme ديالهم est égale le vecteur nul. 2. Étudier cet équilibre et déterminer la valeur de la réaction de l'axe delta ainsi que celle de l'angle bêta que fait la réaction avec la verticale. Alors هنايا طلبوا منا اننا نحددوا هاد ار هادي نحددوا لا فالور ديالها يعني لانتونسيتي ديالها هي هادي وحتى القيمه ديال هاد بيتا. شنو هي بيتا؟ راه عرفوها لنا هي لونغل اونتر ار اي فيرتيكال. هاد بيتا هي اللي سميناها حنايا هي اللي كنسميوها لونغل دو فروتمون. اذا هاد بيتا راه كتكون اونتر ار اي لا فيرتيكال. اذا غادي نحددوهم اما بلا ميثود اناليتيك ولا بلا ميثود جيومتريك. هنايا غادي نديرهم لكم بجوج باش تعرفوا الطريقه. اذا بويسك غادي ندرس هاد ليكيليبر دو لا تيج غنرسمت غير هاد لا تيج و لي فورس ابليكي سور لا تيج. الوغ كاينين قلنا 3 فورس. باش نلقى هاد لانتونسيتي دو ار كنختاروا ان روبير اورتونورمي او اكس او ايغريك. اذا انا غادي نختارو هنايا او اكس او ايغريك وغادي نجمع هاد لي فورس بثلاثه في لوريجين. اذا باش نجمعهم كندير لا ترانسلاسيون. هاد تي بي غادي نرسمها هي هادي وهاد تي غادي نرسمها بحال هكا ونحترم لي زونغل. اذا هنايا عندي الفا راه لقيناها في التمرين في البارتي 2. هذه هي الفا. اذا هاد الفا هذه هي هنايا. اذا هي ما بين تي وهاد لاكس او اكس هي هذه الفا. هنايا قالوا لنا هذه هي لونغل بيتا. قالوا لنا بيتا هي اونتر ار اي لا فيرتيكال. اذا دابا غادي ندير لا بروجيكسيون sur l'axe OX et sur l'axe OY ديال هاد la relation هادي غادي نسميها la relation 1. alors la valeur de R et bêta غنستعملوا la méthode analytique. alors la projection de la réaction يعني de la relation 1 sur l'axe OX. إذا sur l'axe OX غادي نجيو غير بشويه ونديروا la projection. إذا هنايا la projection sur OX. إذا OX هي هاد RX. إذا هذه هي RX واللي كنسميوها R يعني la composante tangentielle de la réaction. هذه كنسميوها RT. إذا هاد RT ولا RX شنو كتساوي؟ إلا استعملنا بيتا هاد بيتا هذه راه هي هذه ولا هاد RX راه هي هذه اللي هنا يعني لو كوتي opposé de l'angle bêta. إذا le côté opposé c'est sinus والسينوس راه كاين يعني غادي هاد RX يعني راه غادا مع لاكس او اكس وبالتالي سي بوزيتيف يعني راه بلس يعني سينوس بيتا فوا ليبوتينوس لان سينوس بيتا قلنا هي هاد لو كوتي اوبوزي ديفيزي بار ليبوتينوس يعني الا لقينا بان الا بغينا هاد الكوتي اوبوزي سي سينوس بيتا فوا ار. اذا راكم فايت لكم خدمتوا بزاف هادشي راه كنظن راه وليتو فاهمين هاد لا بروجيكسيون. غادي ندوزو لا فالور دو تي. اذا تي هي هادي. اذا لا فالور دو تي يعني لا بروجيكسيون دو تي سور لاكس او اكس اذا غادي تكون الموا لانها هي تي اكس هي راه في المنحى اللي معاكس مع او اكس يعني غادي تكون الموا. وعندي هاد لو كوتي راه لو كوتي ادجاسون يعني المحاذي ديال هاد لونغل الفا يعني غنستعمل كوسينوس فوا تي. اذا هذه راها تي.
إذن moins cosinus alpha fois t est égal 0. La projection sur l'axe OY إذن de R هي هذه R Y ولا كنسميوها RT la composante RN la composante normale. إذن هاد RN هذه هي هاد la projection هي هاد الضلع هو لو كوتي adjacent de بيتا يعني cosinus بيتا fois R. وعندي عاوتاني la projection de T c'est يعني هاد la projection de T sur l'axe OY هي هذه هي تي Y. إذن هاد تي Y راه في لو كوتي opposé de OY يعني غادي تكون لو موا. وعندي هذا هو هاد الضلع هذا هو هاد يعني لو كوتي opposé يعني الضلع المقابل ديال هاد الفا يعني سينوس يعني موان سينوس الفا فوا تي. دابا تي بي إذن تي بي هنايا إت إيكال 0 هادي لا بروجيكسيون ديالها في لاكس او إكس لأنها هي سويفون لاكس او إكغيك يعني سويفون او إكس 0 تي بي سويفون او إكس 0 و سويفون او إكغيك سي موان تي بي لأن غادا في المنحى المعاكس. إذا بعد ما لقيت يعني لا بروجيكسيون دو لا ريلاسيون 1 سور لاكس او إكس و لاكس او إكغيك لقيت بأن عندي هنايا إغ ما كنعرفهاش و بيتا ما كنعرفهاش. إذا هنايا شنو غادي ندير غنحاول نتخلص من هاد إغ. إذا شنو كندير سينوس بيتا فوا إغ إت إيكال كوسينوس ألفا فوا تي. هنا عاوتاني كوسينوس بيتا فوا إغ إت إيكال سينوس ألفا فوا تي بلس تي بي. وهنايا غندير هاد لا ريلاسيون 1 ديفيزي بار لا ريلاسيون ا هادي سميتها ا وهادي بي يعني ا ديفيزي بار بي شنو غادي تعطيني؟ غادي تعطيني سينوس بيتا ديفيزي بار كوسينوس بيتا وغادي تعطيني هاد لا فالور. وبالتالي كنلقى هاد لا ريلاسيون ولا هاد ليكسبرسيون دو بيتا لي اون فونكسيون دو تي اللي كنعرف لا فالور ديالها من السؤال الاول هي يعني من البارتي الاولى اللي لقينا فيها 2 نيوتن. كنعرف الفا اللي هي 30 دوغري كنعرف تي بي اللي هي 3 نيوتن وكنحسب طونجونت موان 1 ديال هاد ليكسبرسيون بالكالكول وكنلقى تقريبا هي 23.4 دوغري. اذا فاش كنلقى هاد بيتا يعني داك الساعه كنرجع لوحده من هادو يعني راني عارفه دابا بيتا وعارفه هادشي كامل نرجع لوحده فيهم ونحدد شنو هي ار. يعني مثلا نرجعوا لهاد لا ريلاسيون ا لانها هي اللي بسيطه. اذا ار شنو كتساوي كوسينوس الفا ديفيزي بار سينوس بيتا فوا تي. كلشي دابا كنعرف هنايا وكنحدد هاد لا فالور دو ار اللي كنلقاها تقريبا 4.36 نيوتن. هذه الطريقه الاولى. كاينه طريقه اخرى يعني غادي نوريكم واحد الطريقه اخرى اللي تقدروا تستعملوها. يعني هنايا فاش كنديروا هاد لا بروجيكسيون بلاص ما ندير هاد لا فالور يعني ما نحدد هاد ار اكس و ار ايكغيك كنخليهم كما هما. يعني هادي شنو هي؟ هادي قلنا هي ار اكس وهادي هي ار ايكغيك واللي كنسميوها هاد ار اكس قلنا هي اللي كنسميوها ار طونجونسيال يعني لا كومبوزونت طونجونسيال. وهاد ار ايكغيك هي اللي كنسميوها لا كومبوزونت نورمال دو ار. اذا هنايا ما كنفككش هاد ار تي و ار ان لا كنخليهم كما هما. اذا شنو كندير ار تي موا يعني لا بروجيكسيون ديالنا وحنا كنعرفوا بان هاد ار فاش كنفكوها لهاد لي دو كومبوزون طونجونسيال اي نورمال شنو كتساوي ار في هاد الحاله؟ راه كتساوي يعني ار ان يعني الا خدمنا بلي فيكتور ار فيكتور راه كتساوي ار ان بلس ار تي. ار تي هي هنا بحال هنا راه عندنا هنايا واحد تريونغل ريكتونغل يعني ار ايكال ار ان بلس ار تي. يعني لا بغينا لا فالور دو ار يعني شنو كنديرو داك يعني كنديرو ريلاسيون دو فيثاغورس كنديرو غاسين دو ار ان او كاري بلس ار تي او كار وكنلقى شحال هي ار. يعني ار شنو كتساوي ار ان او كاري ها هي ار ان وها هي ار تي يعني كنجبدهم من هنا ونحدد شحال هي لا فالور دو ار كنلقى نفس لا فالور. فاش كنلقى دابا هاد لا فالور دو ار كنجي نرجع لهنايا
شنو عندي ار تي هي كوسينوس الفا فوا تي، و ار تي شنو كتساوي؟ اذا هاد ار تي اللي هنايا هي هادي راها هي السينوس ديال بيتا فوا ار. اذا كنعاود نعوض هنايا ار تي سينوس بيتا فوا ار ايتيغال كوسينوس الفا فوا تي، ونجبد شحال هي سينوس بيتا، وكنلقى هاد ليكسبرسيون دو بيتا ايتيغال سينوس موان زا ديال هاد ليكسبرسيون، كنلقى ميم فالور. اذا هادو دو ميثود، نتوما شوفوا شكون اللي يعني جاتكم ساهله وشكون اللي تتبعوا فيهم. من بعد ما حددنا لا فالور دو ار اي بيتا بار لا ميثود اناليتيك، غادي ندوزو نحددوها بار لا ميثود جيومتريك. اذا في هاد لا ميثود جيومتريك غادي نرسمو لو بوليغون. باش نرسموه خصنا نحددو واحد ليشيل. عندي تي بي تيغال 3 نيوتن، تي تيغال 2 نيوتن. اذا غادي ناخد 1 سنتيمتر كيمثل لي 1 نيوتن. اذا كنمثل هاد لو بوليغون، بالنسبه لو بوليغون راه كتطرحوا يعني في الاسئله في لي كومونتير واش ضروري يكون قائم الزاويه، يعني واحد تريونغل ريكتونغل. اذا ماشي ضروري تلقاوه تريونغل ريكتونغل بحال هاد الحاله هنايا. اذا هنايا شنو عندي تي بي هي 3 نيوتن يعني 3 سنتيمتر، هيا خديتها هنايا. اذا هذه هي تي بي راها فيرتيكال. باش كنرسم هاد لو بوليغون خصني نكون عارفه لانتونسيتي دي دو فورس و لونغل بيناتهم. اذا هنايا هاد تي بي هي هادي. باش نرسم هاد تي هادي يعني ما نجيش ونرسمها هنايا، لان ما خصش يكون لوريجين مع لوريجين. يعني بحال اللي غادي نجيب هادي ندير لها لا ترانسلاسيون لهنايا، هي هادي تي بي. اذا شنو غادي تكون لا فالور دو لونغل بيناتهم؟ اذا هاد لونغل بيناتهم هي هاد 30، هي هاد الفا بلس هاد لونغل اللي هي دروا، يعني واحد الزاويه قائمه، يعني بيناتهم المجموع بيناتهم هي 30 زائد 90 هي 120 دوغري. يعني غادي نجيب الرابورتور داك المنقاله يعني نحسب خص تكون بيناتهم 120، يعني خصني نلقى 120 هي هاد لونغل بيناتهم، هادي الفا واحد 120 دوغري، ولا ندير هاد العمودي وهنا نحدد 30. هذه هي تي، يعني ونرسم تي وندير 2 سنتيمتر. اذا هاد الضلع هذا اللي غادي يسد هاد التريونغل هو ار، هذه هي ار. بما ان خديت لاشيل، خديت لي فالور صحاح، لي زونغل صحاح، غادي نحسب يعني شحال لا فالور دو ار غادي نلقاها. يعني كنحسب غير بالمسطره ونشوف شحال غادي نلقى لا فالور دو ار. اذا كتشوفوا معايا بان هنايا راه تقريبا 4.4. اذا هنايا تقريبا ار ايتيغال 4.4 نيوتن. وتحسبوا عاوتاني شحال هاد لونغل هادي اللي غادي تلقاوها، خصكم تلقاوها يعني 24 23 فاصلة. اذا هادو هما لي دو ميثود، نتمنى تكونوا فهمتوهم مزيان وتعاودوهم، لان هاد بحال هاد لا بروجيكسيون ديال ار يعني غادي تحتاجوها بزاف لي زيكزارسيس ديال، ونفس ما يعني ما كيتبدلش شي حاجه. الا فهمتوها هنايا راه غادي تعرفوا تخرجوها في لي زيكزارسيس كاملين.